السلام عليكم ورحمة الله تلميذات والتلاميذ الأعزاء، مرحبا بكم في درس جديد ضمن سلسلة الدروس التي نقدمها لتلاميذ المستوى السادس. درسنا اليوم سيكون في مادة اللغة العربية مكون الصرف والتحويل، وعنوان الدرس هو اسم الزمان والمكان. محاور الدرس: ما هما اسم الزمان والمكان؟ كيف يصاغ اسم الزمان والمكان من الفعل الثلاثي؟ كيف يصاغ اسم الزمان والمكان من الفعل غير الثلاثي؟ ثم أنشطة تقويمية. نبدأ أولا بتعريف اسم الزمان والمكان. نأخذ هذه الأمثلة: بلغنا في رحلتنا الجبلية منبع النهر، نلتقي في الفندق ومغرب الشمس، زين التلاميذ مدخل مدرستهم بالرسوم، يقف الشرطي في منتصف الطريق. لنتأمل الكلمات المكتوبة بلون مغاير في كل جملة. الكلمة الأولى منبع، فهي تدل على المكان الذي ينبع منه النهر. الكلمة الثانية مغرب، تدل على وقت غروب الشمس. الكلمة الثالثة مدخل، تدل على مكان الدخول إلى المدرسة. ثم كلمة منتصف تدل على مكان في منتصف الطريق أو في وسط الطريق. إذن كما تلاحظون كل كلمة من هذه الكلمات تدل إما على مكان وقوع الفعل أو زمان وقوع الفعل. إذن نأخذ القاعدة. قاعدة: اسم الزمان والمكان اسمان يصاغان للدلالة على زمان ومكان وقوع الفعل. كما قلنا اسم الزمان يدل على زمان وقوع الفعل، واسم المكان يدل على مكان وقوع الفعل. إذن هذا بالنسبة لتعريف اسم الزمان والمكان. نمر الآن إلى النقطة الموالية، وهي كيفية صياغة اسم الزمان والمكان من الفعل الثلاثي. لكي نتعرف على هذه الطريقة سنأخذ جدولا كما تشاهدون أمامكم. هذا الجدول مقسم إلى مجموعة من الخانات. سوف نبدأ بقراءته من جهة اليمين. لدينا المجموعة ألف والمجموعة باء. المجموعة ألف الفعل في زمن الماضي وفي زمن المضارع، ولدينا وزن المضارع. نبدأ بالفعل الأول الذي هو طلع، مضارعه يطلع، وزن هذا المضارع يفعل. إذا نتذكر جيدا هذا الوزن يفعل. ثم نأخذ الفعل الثاني دخل، يدخل، يفعل. إذا وزن هذا المضارع يفعل. لاحظوا جيدا. نعود هنا إلى الفعل طلع. فهذا الفعل إذا أردنا أن نأخذ منه اسم الزمان أو اسم المكان فإن الجواب سيكون هو مطلع، وهذا الاسم يمكن أن نستخدمه كاسم زمان أو اسم مكان، وزنه مفعل. أما فعل دخل فبإمكاننا أن نصوغ منه اسم المكان فقط، وهو مدخل، وأيضا وزنه مفعل. إذا نلاحظ بأن المجموعة الأولى وزن اسم الزمان أو المكان هو مفعل. إذا أول وزن يمكن أن نستعمله هو مفعل. نذهب الآن إلى المجموعة باء. لدينا الفعل غرس والفعل وقف. مضارع غرس يغرس على وزن يفعل، ووقف يقف على نفس الوزن يفعل. بالنسبة لغرس اسم الزمان ممكن وهو مغرس، واسم المكان أيضا ممكن وهو نفس الاسم مغرس على وزن مفعل. أما وقف فقط نأخذ منه اسم المكان موقف، يعني على وزن أيضا مفعل. إذا الوزن الثاني هو مفعل. خلاصة هذا الجدول أن الفعل الثلاثي إذا أردنا أن نأخذ منه أو نصوغ منه اسم الزمان أو اسم المكان فنستعمل وزنين، إما مفعل أو مفعل. إذا نمر الآن إلى قاعدة تلخص لنا ما جاء في هذا الجدول. قاعدة صياغة اسمي الزمان والمكان من الفعل الثلاثي.
يصاغ اسم الزمان والمكان من الفعل الثلاثي على وزن. إذن الوزن الأول مفعل إذا كان مضارعه على وزن يفعل مثل يطلع أو يفعل مثل يدخل. إذن هذا بالنسبة للوزن الأول. ثم الوزن الثاني مفعل إذا كان مضارعه على وزن يفعل مثل يغرس، وإذا كان الفعل مثالا مثل وقف. الآن ننطلق لدراسة كيفية صياغة اسم الزمان والمكان من الفعل غير الثلاثي. الطريقة بسيطة جدا، فهذا الجدول سوف يوضح لنا هذا الأمر. الفعل الأول في الماضي هو التقى، والفعل الثاني استقر. التقى مضارعه يلتقي، استقر مضارعه يستقر. بالنسبة للالتقى فاسم الزمان هو ملتقى، ويمكن أيضا صياغة اسم المكان أيضا ملتقى وزنه مفتعل. أما استقر فهو يعطينا فقط اسم مكان وهو مستقر على وزن مستفعل. إذا لاحظنا جيدا اسم الزمان أو اسم المكان في الفعل التقى وفي الفعل استقر، ماذا نجد؟ إذا أخذنا مثلا مستقر نجد بأن هذا اسم المكان جاء أو تمت صياغته بنفس طريقة صياغة اسم المفعول. يعني تعرفتم في درس سابق على طريقة صياغة اسم المفعول من الفعل غير الثلاثي، حيث نحول الفعل إلى المضارع، ثم بعد ذلك نستبدل حرف المضارعة ميما مضمومة ونفتح الحرف ما قبل الآخر. فإذا عدنا إلى كلمة مستقر مثلا، وهي الكلمة الأوضح هنا من أجل الفهم، نجد بأن يستقر استبدلنا الياء بميم مرفوعة وقمنا بفتح حرف القاف لأنه هو الحرف ما قبل الأخير، فأصبحت الكلمة مستقر. إذن هي نفس طريقة صياغة اسم المفعول. إذن يصاغ اسم الزمان أو المكان من الفعل الثلاثي غير الثلاثي بنفس طريقة صياغة اسم المفعول. إذن نذهب إلى القاعدة. قاعدة صياغة اسمي الزمان والمكان من الفعل غير الثلاثي: يصاغ اسم الزمان والمكان من الفعل غير الثلاثي حسب طريقة صياغة اسم المفعول. إذن وبهذا نكون قد وصلنا إلى الأنشطة التقويمية. حددي المطلوب في الجدول التالي. لديكم مجموعة من الجمل: أعتني يوميا بمنبت الزهور، فصل الخريف منضج الكثير من الفواكه، أختار المصطفى الجبلي كل عطلة، وصل القطار في موعده المحدد، وطننا مشرق الأنوار. إذن في كل جملة هناك إما اسم زمان أو اسم مكان، سوف تقومون باستخراجه ووضعه في الخانة المناسبة، ثم تحددون وزن هذا اسم الزمان أو اسم المكان والفعل الذي اشتق منه أو تمت صياغته منه. وهكذا نكون قد أنهينا درسنا لليوم، وشكرا لكم.